قناة أنغامي ميديا لتوثيق الشعر الشعبي. بس جرب تعال وشوف الملاقات، بس جرب تعال وشوف الملاقات، لفرش لك هلا من الباب للشارع، لغني لك غنى ما غنته ام كلثوم، لقرا لك شعر ما كاتبه القاطع، كلا حسب مقامه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا استاذ ماجد على هاي الدعوة. تقول قبل عالين كلش ما هوينا، وعلي لو ما هواكم ما هوينا. قبل عالين كلش ما هوينا، وعلي لو ما هواكم ما هوينا. احط ايدي على صدري ما هوينا، يقع قلبه وتشوغ الآه بيه. وياه كنت احكي بترافه وترجمت كل المشاعر بس مشاعر. وياه كنت احكي بترافه وترجمت كل المشاعر بس مشاعر. هواير توصل القلب وهو حافر بياه، وانا طيبة بقلبه حافر. زارع عيوني على دربه وشاطر بموعد وصوله، وهو بس بالفرقة شاطر. شحت انفاسي بغيابه وعاصر الدخان ريته، وزاد باكية الجقاير. انثلمت بروح العوافي وترست الدنيا حسرتي، وعيني عالسكه وتناطر. يخفى الليل الله على طوله وتختفي نجومه وتسافر، وانا طول الليل ساهر. الليل يتسرسح بشعره وحلمي كان اوصل وحلها، وتترس جفوف الضفاير. نيتي حلقة وياسمين وبدله متطرزه على خصره، وزفه مو فرقه وتذاكر. نيتي حلقة وياسمين وبدله متطرزه على خصره، وزفه مو فرقه وتذاكر. كل شي كان ببالي خاطر الا بعد المال خاطر. ويا غرور الطير ذا يطلع له ريش، وين ما يخطر بباله يقول اعيش. جفي كانت جفه ناطر، وهو بس بالفرقة شاطر. القراءة الثانية. حسبالك استون مفارق عيونه ولا كأنها مضت مدة. حسبالك استون مفارق عيونه ولا كأنها مضت مدة، ولا كأن اللي بينه وبينه من سنين، ولا كأن العمر عدى. نفس ذاك الإحساس ونفس ذاك الشوق، بس الفرق كان مقاود بسنة. حسبالك استون مفارق عيونه ولا كأنها مضت مدة، ولا كأن اللي بينه وبينه من سنين، ولا كأن العمر عدى. نفس ذاك الإحساس ونفس ذاك الشوق، بس الفرق كان مقاود بزنده. مو شرط الدموع تبين المكسور، اكو بسمة كفيلة تبين الشدة. مو شرط الدموع تبين المكسور، اكو بسمة كفيلة تبين الشدة. ابتسمت لي ابتسامة شخص شابع موت. ابتسامة بلا امل لا رجعة لا ردة. ابتسامة بلا امل لا رجعة لا ردة. ابتسامة بلا أمل لا رجعة لا ردة. مو لحظات مرت عمر كان يفوت. طير بلا جنح ومن السما وهده. مو لحظات مرت عمر كان يموت. طير بلا جنح ومن السما وهده. وبس عدت علي وجزت شوف العين، لقيت إنسان ثاني مقاود بزنده. سلامتكم.